الوليدة بخير؟ اللهم لك الحمد. ايوا الحمد لله. باقا كتفكري؟ ايوا نسيتي حتى انا راه ما ناسياش. ماشي نسينا امي، مرحوم الله يرحمه مسكين، ندعيو ليه بالرحمة والله يرحمه والله يوسع عليه. هادشي اللي كاين امي. انت واش غنبقاو ديما حازنين ديما حازنين؟ حنا خاصنا نفهم شي، تحاول بنادم يتعايش مع الوقت. ايوا الله يصايب ولدي، الله يصايب. ايوا داكشي اللي كاين الحمد لله. قول لي امي، بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع. انت عارفه دابا الوالد راه مده دابا باش مات، انت راه قربتي تحيدي حق الله، ما عليك والو، ما كذبش عليك امي. راه بغينا باش نبيعو داك ال meuble امي، ولا ديك الخربه العربية تاع رابج، ديك ماشي meuble. كيفاش بغينا نبيعو داك ال meuble؟ المهم شنو نبقاو نشوفو فيه بحال هكاك؟ لا ما خويا نبقاو عاد نشوفو فيه، هادي وصية باك. وصية وباك با تقاتل وضرب تماره طيح صحته تمشى عند سيدي ربي على قبل داك ال meuble باش نتوما يتمتعوا فيه. نفس الهضرة اللي كان كيقولها هو غتقوليها ليا، لا ما نبيعش. وغنبقى نقولها تنموت انايا. جبنا ليه بيع وشريه مقمحه باش يضرب يدو، هو باقي في الحياة مخلينا ما فهمتش انايا، ولكن انا عارف علاش هادشي كامل. علاش؟ باش يخلي لداك المويحين المروان. ترى انا عايق بيكم. روح نقول لك حتى سناح ونخليه لك انت. تا شنو هو هذاك اش كيبيع ويشري تما، اش كيدير فيه؟ والو، ما كاين والو. كيدير والو عندك انت، هما اللي عارفين ليه راه تبارك الله راه ما مخدمينه. امي الله يرحم لك الوالدين، هادشي كامل ما عندي ما ندير به، انا باغي نبيع داك المحل وكل واحد غادي يشد رزقه. ديك الخربه ولا داك ال meuble راه غيخرج لينا مصيرف ديال بصح، ماشي بحال بقى كنشوفو فيه. غيخرج لك انت مصيرف ديال بصح باش يطرطقوا نتايا في الشمان ديالك وطرطقوا على الشماكريه. اش من شمانه؟ اما راه باغي ندير شي projet وفاطمة الزهراء هي دير شي projet وبنادم راه فهمتي؟ شنو على من كضحكوا؟ زيد لقدام. على من كضحكوا؟ لا من ها؟ شحال ديال الفلوس ضربتي لا انت ولا هي؟ ها؟ شحال ديال الفلوس ضربتو؟ هي داتهم داك الشمكر اللي كان مجوجه به، شحال عطيناها؟ ها؟ فين الارض الاولى؟ اللي كان باك باقي في الحياة وقلتي بغيت نتزوجها هي وانت بغيتي تحرقك، ضربتيهم مشاو الله اعلم حقا. تبقايش ديري لنا الماضي. لا نجبد داك الماضي باش نفكرك في الحاضر. هي حتى هي عطيتهم ليها مشات داتهم للشمكار ديال الخلا وفي الاخر طلقها ولا صيفطها ليا. اش باقي باغي؟ تبقاي تغوتي يا امي. غنبقى نغوت. سمعيني، هذاك ال meuble طوال ولا قصار الايام غيتباع. السلام عليكم. سير وليدي لو وصلتي لي انا وهاتا على قصي. مالك؟ بغيتك. اش باغي عليك؟ ما كاين باس. مروان ما نكذبش عليك، نهار اللي تزوجت بك قلت لك على الحلوة والمرة، ولكن المرة عذبتني بزاف وما قدرتش عليها. اش واقع مالك؟ خلعتيني انا ما بقيتش فاهم فيك والو. وقالت اجي بعدا حيدي من هنا، حيدي من هنا، ولا كان عندك شي افكار خايبة حيدي من هاد الدماغ هذا. مالك؟ واش مقلق؟ مقلقاني اختك اخويا، راه عذبتني. كيسحب لها واش انا اللي محرشاك، وراه كتعنفني واحد العنف واحد المعاملة، واخا نكون كلمة في الزنقة ما ديرش ليا ديك الحالة. وصافي يا منال، الله يرضي عليك جملة العقل. انا غادي ندوي مع فاطمة الزهراء، راه دوينا معاها والله يهديها الله يهديها. مولات العقل، العقل راه صافي مشى، راه انا تسطيت في لي بيت، ما بقاش اخويا، ما بقيتش كنقدر raisonner. واش غنقول لك؟ فاطمة الزهراء كتسحب كتجي هي اللي كتعمرني باش ما نبيعش، ونزيدك اصلا ديك البلاصة ما غاديش نبيع داك ال meuble حيت فيه مكازه ديالي وخدام فيها في هذاك ال meuble. فاطمة الزهراء راه مساطيه، بيع بيع بيع. وزيدون الوالد الله يرحمه وصانا بان ديك البلاصة ما تباع ما تشرى، غنبقاو تما. ولا قال لك شي حاجة قولي منك المروان وخليني مني اليوم. عييت ما نقول هاد الكلمة، كيقولوا لي انت اللي كتحرشي مرتو تابعاه، كتقولي لي الشاشه الراره، واش انا حاكمه فيك؟ ماشي هكا كمان. دابا ملي كيشوفوني انا وياك مفاهمين على الحلوة وعلى المرة واي حاجة، موت واحد كيذبحنا تيقولوا راه واقيلا منال حشيت المخدة، كتبقى تزن عليه وتقول لي وتقول لي. انا ما عندي ما نقول لك، انا راه واخده راجل. انا راه عارف هادشي، ماشي رعواني. انت اللي كتكون كلمتك عليا، ماشي انا اللي كنقول كلمتي. ما فهمتش انا علاش باغيين يبيعوا هاد الناس هادو. الناس راه عندهم الارض وعندهم ما عطا شنو ما كيبيعوهمش. علاش كيبقى داكشي الاحفاد وكيبقى داكشي اللي جاي كيبقى ليه داكشي؟ واش انت ما عارفش تريكتك؟ خالد شميكيرو مبلي، وباش مبلي؟ بالغبره. الغبرة راه كديرك اللي قدامك واللي وراك، ها باش تعرف كدوز للجناب. ساره الخاويه. اما لاله فاطمة الزهراء. تموت على داك المحابسي. دول شوية، دول شوية. راجل المحابسي باغا الفلوس باش تخسر عليه، حيت هو ما كيبغيهاش من ما كيكونش عندها الفلوس. الا كان عندها الفلوس كيبغيها، ما عندهاش فلوس ما كيبغيهاش. وهي غادا في دار غفلون. انا عارف هادشي، راه ماشي دري صغير وكنفهمها في السما. والله لا تبعت حاجة والمخير بعاود ما يركبوا عليه. سبحان الله، حياتهم مستهتره في كل شيء. امهم مهلين فيها، باهم الله يرحمهم كاع الشيء العذاب اللي كانوا دايرين وصافي يا ليه. منال، راه ودابا بحال بغاو كتقول يدوروا ليا. اخوتي يا منال، وصافي ميكت عليك شوية، ميكت وقت كتبقاي تحكري. ماشي كنحكر، انا غدوي معاها غتفوتني. عمرك ما تسمعني كنحرش فيك ولا كلمة العار ولا تدخلت شي نهار ندخل طلقني كاع، انا عاطيك لورد. انت جابني على هاد الهضرة عاوتاني ديال الطلاق. انت عارفه انا نتزوج فيك عن حب وما نقدرش نتفارق انا وياك، كتراعي ليا وكتراعي لظروفي. حيت انت انت كتجبدي الطلاق. قلتي كتعاير ليا الدريات، انا ماشي كنقلل منهم، ولكن هذا هو الواقع ديالهم. ما وماشي قلت كانوش لك معنا بنات ولاد الناس. انا ماشي قلت لك كتعايري في مية الهبيله، ولكن ملي كتبقاي تدوي عليهم بالخايب بزاف راه كيبقاو خوتي، راه غيضرني الحال. شد العصا من الوسط، دور فيهم شوية. انا ماشي كنحرشك، ولكن غير خلينا نيسرو، راه كتبقى فيا ديك الميمه. صافي معنا ان شاء الله يكون الخير. انا غادي نوقف دابا بزاف. الله يهديها وصافي، الله يهديها على نفسها، لا هي لا داك الزغبي ديال خالد. بارك انايا كتغلي، تعب شوية راه ضاربه امضرة ظهري. امضرة، شنو هو؟ هضرتي مع الوالدة؟ آه. قالت لك غنبيعو. قلت لك غنبيعو، كلها غياخذ رزقو، غنعيشو الحياة، ما نقولش لك. الله يرضي عليك، الشيء اللي كان انت اللي كتقضي لي l'affaire تما داك مروان، انا اصلا ما كنحملوش ما كنتحملش معاه، وديما هو انعكسنا في هذه العائلة. ساليتي امك راه قالت لي نفس الجواب اللي كان كيقولوا لنا باك الله يرحمه، اللي هو خويا. ما باغاش تبيع تاعي. وعلاش ما باغاش تبيع؟ راه ما كاينش اللي كيلعب ليها بدماغها غير مروان هو اللي كيعمرها علينا. اسمعيني، هي قالت لك ما نبيعوش هذا الشيء، حق باكم ورزقو هذاك، وكان ما باغيش يبيع، ولكن انا عارف علاش هذا الشيء كامل، باينة غيكون محرش هذاك الصقع. باينة حنا دابا ولينا جوج ضد جوج، خصنا نراومو امي عندنا، حيت الا قالت هي نبيعو او خاطر دابا قسم الارض غنبيعو، انت عارف ما كيخسرش ليها الهضرة. فاطمة الزهراء انت عارفه مروان ديما كان عزيز عليهم، لا الوالد لا الوالدة. وانا راه باغا فلوس، محتاجه فلوس، يعني باغا رزقي. وكاع باغيين فلوسنا، ولاش كتركي ليا باغا رزقك؟ اش غديري بها انت كاع شديتي؟ عطا الله ما ندير به، ماشي شغلك ديك الساعة، رزقي وانا حره خليني فيه. نقول لك واحد جوج كلمات صحابوني ما عايقش بك. انا عرفتك بانك رجعتي لهذاك المخالي. شكون هو؟ شكون هو؟ حميد. وراه هو اللي كيدور بيا هاد الايام، قال لك باغي يرجع. كيدور بك تيا روبا. باغي يرجع مرته. باغي يرجعك حيت تم ريحه الورد. فين هو هاد الورد؟ شدينا شي حاجة بيدينا لا، غيطمع ما فيها. سمعيني، خريامك بوك تمشي تخسري عليه الفلوس. خويا سكرة. راجلي الله يعفو عليه، كان سكيري الله يعفو عليه، دابا ما بقاش كيشرب ولا كينفح. دابا سمعيني من الهضرة بزاف، انت فرحانة فاطمة الزهراء، واش كتسمعي شنو واقع ولا لا؟ امك ما باغاش تبيع، ويعني امك ملي ما باغاش تبيع حتى خوك ما باغيش واش يبيع. نديرو ليهم؟ راه خاصنا نحوزو امي عندنا، حنا غلب السحار. اها انت حوزتي امك ومروان. ماشي شغلك في مروان، حيت امي الا معانا بزز منه غيبيع، حيت انت هو مرضي الوالدين، ولا قالت لي عفاك وليدي بيع وعطي لخوتك غيبيع وعطي لخوته. وشوفي كنتمناو خير، انا خرجت عيني فيها، واش انت هي هضرتي من ما جهتها؟ خاصناش نخرجوا عينينا خالد، حسبها بالعقل. وراه دويت معاها بشوية ما بغاش، واش قالت لي لا. كيراري بيها وحنا كنخرجوا في عينينا غتمشي معنا. فاطمة الزهراء بلا ما تبداي تعصبي وانت العصبية ديالك ما مسلكاناش خالد، وهبط كواريك شوية. ما غنهبطهمش، انا باغي رزقي. دابا انت واعر، هادشي ديالك هو اللي غيخليهم يبيعوا. هادشي هو اللي مسلك. والله ما مسلك. شتي امك راه ما كتبغيش هادشي، امك خاصك تراري بيها جيبها ما لعندك. غراريش انا باغي فلوس. خويا الا أنا انت عندك تابعك. خاطر باش أنا تراري، تابعك. راري مع اللي راسك. درتيها خويا ديرو، انا المهم عندي رزقي ونرجع انايا طليقي ال ex ديالي ونعيشوا الحياة. ما غتبقاوش تشوفوا وجهي، انا هاد المدينة كلها نخليها لكم، مشينا انا ويا مدينة اخرى، حياة اخرى. شلا بوك باش تفكري، نوضي نوضي حيدها من راه هو حداك. اللي غيقبل عليا. تا اش يقبل عليك؟ مقرده تاع بوك، انت ما عرفت فين كتحلمي. قرده بزاف على كلشي برزقي. نوضي حيدي من قردة قدامك. ياك الوالدة ما بغيتيش تبيعي وغتبيعو، كرهتو ولا بغيتو. وليدي مروان حط داكشي خليني ندوي معاك، الله يرضي عليك، واحد الهضرة مهمة. واخا الوالدة اش كاين؟ شوف وليدي، انا الا سعفتيني بيع داك ال meuble وعطي لخوتك فلوسهم. شنو؟ بيع داك ال meuble وعطي خوتك فلوسهم. ياك ما زنوك على راسك انت يا الوالدة. هي عزنو ليا وليدي، راه شي روح غطيح على داك ال meuble. علاش غطيح؟ هو غطيح عارف. حيت ما عندش بهم العقل. ما عندهمش. حيت كيفكروا باغيين غير الفلوس، انا عطيتهم كاع حقهم. غدا غيضربوا ويجيو يبكيو عليا. غادي يجيو ضروري، هذيك راه لا بغيتي تقولها. واش نقول لك اوليدي، لا اله الا الله محمد رسول ما الله. فهمتش هاد الولاد دوك كيفاش كيفكروا. الناس كيتعاونوا، الناس يقول قدام عندنا meuble نديرو جوج، عندنا جوج نديرو 10. هما باغيين يبيعوا ويخسروا الفلوس. وحده راه كتصرف على واحد، وواحد راه مشى للبليه. اييه. قهروني وليدي، ولا واحد يلوحني لواحد. هادشي امي. من نهار ما تباك وانايا كنفطر بهم وتغدى بهم وتعشى بهم. حاشا هذا واش يكونوا ولادك كانوا كيتسناو الوالد يمشي يدرك وجهه باش ينوضوا ويقولوا باو حقهم. وسمعني نقول لك، الولد راه مخلي راجل، ما مخليش الشماشه ديال الخلا. ونزيدك حاجة اخرى، انا ولدي هذاك ال meuble ما غاديش يتباع. واش انا مكازه قد الخلا خدام فيها، غنمشي نبيع ال meuble ونبيع كلشي باش نعطيهم رزقهم ولا شنو؟ خايفة عليك اوليدي. كياكلوا وكيشربوا. والمحل الثاني راني كاريه، كل واحد كنعطيه باي ديالو باش كيصير. اش بغاو؟ اش كيقلبوا؟ واش نفرقوا هاد الرمانه من وجهك مليح في العشية جمعيهم ليا في البيت، وغنفرقوا هاد الرمانه مريضنا ما عنده باس، باش كل مرة يبقاو يفرقوا عليك راسك بهاد الهضرة هادي. انا ما قادش على هادشي وليدي، راني ما قاده على مشاكل، ما قاده على صداع. وراه هادشي علاش غندير حل. وراه ما تيسواوش، راه مجهدين. غتولي انت وياهم شد ليا نقطعوك، راني خايفة عليك اوليدي منهم. الوالدة مجهدين عليك هادشي. وحاجه اخرى، قول لي هذيك الصقعه ديال بنتك تقل عليها مراتي. انا كنقول ليها الا مشيتي خرجت فيها طول وعرض، انت عارفه فمي، اجي فمي وقول. استغفر الله. ولاش قعدت شي ساعة؟ الله يا راه ماشي غنولي قد القب قد السطل. هي بصراحة كيقول لك لا يخلي البومارس ما يورث. والله العظيم. الورث كيجيو المشاكل. واللي عارفو راجل ديك الساعة يديرو. كيحقد القلوب. المهم انا ماشي هكاك، انا راه خوتي راه عزاز عليا وباغي ليهم الخير، ولكن كون عرفتهم capables وغتعطيهم الفلوس غيديروا بهم شي حاجة، قسما بالله انا تندير ليهم. ولكن اللي غتعطيه ريال ديالو ما غيفوتش عليه العام. غير ويلي عام راك طولتي، راه ما غاديرش شي هادوك جوج عندي انا بعدا الشهر ما غيضربش ليهم، هادوك الشهر ما غاديش يبومبي ليهم، راه هكاك غادي يمشيو باطل باطل دوك الفلوس. وانت تيبقاش تعصبي راسك، بارك قرحة الوالد راه انت كدوزي فيها، وبارك عاوتاني ال tension وعندك السكر وجميع الامراض امي انت ما فهمتكش، وغتزيدي مع هاد الولاد هادو، ولاد المقت هادو ماشي ولاد الوقت. وفقستهم اوليدي راه غادا تقتلني، غتبعني على باك. والده في العشية 7 انا غنكون هنا، جمعيهم ليا وقولي ما تسناوني. يا ربي دوزها طريفه، يا ربي دوزها على خير وبخير يا ربي. لا نعرف خالد، بغيتي شي حاجة نمدها لك؟ صراحة بغيت وما بغيتش. نسخنك اتاي واخا خويا؟ لا لا ندوي معاك. ايوا بغيت ندوي معاك. فاش؟ كيبان ليا واقيلا داك الراجل عندك كيقلب معانا على المشاكل. اويلي خالد، انتم خوت وحباب، علاش يقلب معاك اخويا على المشاكل؟ علاش؟ علاش؟ انا نقول لك علاش، حيت كيبان ليا تا هو من صف امي. حنا اختي باغيين نبيعو داك ال meuble ونتهناو، وكل واحد ياخذ رزقه وكل واحد يقصد بلدو. شوف خالد، انت عزيز عليا ياك، وخو راجلي وعليا بالاحترام، وصراحة دائما كنشكرك ودائما كنعزك وعندك في واحد المرتبة عالية. دابا نتوما في هذه الحالة اللي فيها دابا، باكم يلاه ميت، الله يرحمه مسكين، العزايه باقيين كيجيو، راه امك شي الحق الله باقي ما لعبتوش. يعني ما جاتش انك تضرب في امك وتضرب في خوك وتضرب في اختك وتبغيو تبيعوا. واشنو اختي؟ نبقاو باركين نتفرجوا في داك الشيء؟ حيت راجلك خدام تمايا، حيت عنده المحل ديالو، وحيت كاري الاخر كيلوح لينا جدريال. وانا لا، انا داك الشيء بغيت نبيعو انا واختي، وكلها يشد رزقو وكلها ويقصد بلدو. انا ما بقاش مسلكني نشوف كمامركم كل نهار طلعتوا ليا في راسي بالعربية تاع عربيت. ما جاتش ملي كتكون الام مازال في الحياة ما كنقدروش اخويا نطيحوا كلمتها، على الاقل تكون ما كانتش امك ديك الساعة دير اللي بغيتي. راعي لماماك، ما تشتوش العش، خليوها هي جاية معاكم، راه يجي واحد النهار الفلوس كتمشي وتجي وتبغي غا عائلتك تكون دايرة بك ما تلقاهاش. تبارك الله، والصراحة ما عمرني عرفت مروان واخد وحده دميغ وقاريه. ياك ما انت اللي كتقول لي هذا الشيء وكتقول لي عندك تبيع وكذا وطاطا وداك المحل تكوني كتحرشي. خويا شو attention، راه غتشوفي معنا شي حاجة ما هياش. لحد الان كنحترموك كنتعاملوا معاك زوين. الا سير خليني نكمل هضرتي، الا سرتي شفتي عليك شي حاجة ما هياش، الله يستر وصافي. انا شو وصلني معاك لشي؟ المهم انا قلت لك شي حاجة بعيدة عليك خليك بعيدة عليها، وزيدون هذيك ال meuble غيتباع. طوالت ليام ولا قصارت، بغا راجلك ما بغاش، صحة قال ليه خاطر. غنبيع انا. انا راه معاك، راه البيع انا غنستافد منه، غناخذ الفلوس ونمشي نعيش انا وياه، انا مستافده. غير قلت لك زعما هاد الزمان ديال وقوليها ليه، وصلي ليه هاد الفكرة. لا غنقولها. قولي ليه بيع صافي. ودير التشاور مع خوتك. انا راه باقي ما دويتش معاه في الموضوع. بالفعل. ما بقاش انا نتسنى، بركت قلنا الوالد راه يلاه ميت كذا، دوينا مع الوالدة. آه. ولكن كيبان لي الوالدة بحال مصمكاها، وراجلك حتى هو غيكون مصمك. لا. يعني كاين شي combine بيناتهم. انا غنشوف غنبيكي عليه باش يبيع، غنكون محني. المهم اخبار في راسك. فراسي. لا ما نوليو هاد الدار في حرب. لا لا. ولا لا. كل لا. واحد سلاحو. لا صافي اخويا. ولا ولينا كل واحد سلاحو. تسنى تسنى تسناني، انا جاية عندك. هاك اخويا خالد، يلا صايبت قهيوه بصحة وراحه، عارفه كتقاتل المزاج. شكرا. شي نهار غتسكت ليا الكلب، الله ياخذ فيك الحق، الله يلقيالك. نعم اخويا. السلام عليكم. الله الا سبحان انت العظيم فين عمرك تعطلتي؟ طويل، الله يحفظك. وها كنت كنقضي بواحد الغرض مهم. مشكل سيدي، حنا كنا كنتسناو فيك. واسمعوني. اه. اخويا مروان، ها انت راه تعطلت حيت ماشي مشكل، ماشي مشكل. كنت كنشوف واحد السيد على حساب ال meuble بصح باش نبيعو شي ليه. شاري هذا؟ اه. شحال عطاك؟ وعطاني صراحة فلوس مزيان، عطاني 250 قال لك. ياك. اه، وعرفتوا الواعره الواعره ما يزيدنيش واحد شوية؟ وانت الواعره هي راه باغي يشري حتى الدار هادي، قال لي نبيعوها حتى هي. هذه. سمعيني المهم امي. نمشيو سيري شري في احسن بلاصة وانت وموقع نبيعوها زوين. ونخصمو. علاش غتبقاي تتيانا الدرب كبرتي فيه، اشنو بقى عندك فيه؟ والو الحاج الله سمعوني. يرحمه. سمعوني، انا نقول لكم، ياك انا اخوكم بغيت الكبير. نيت. انا غنقول لكم ال plan. شنو؟ شوفوا، غنبيعو هنايا ونبيعو ال meuble، وداك الشيء اللي غيجينا غنقسموه. كل وكل شيء. واحد غيعطي لامي باش نشريو ليها دار، ومن شهر لشهر يوصلها فلوسها. انا معاك اخويا. ونتهلاو أنا فيها. كلامك ما نهرسوش معاك اخويا. اش بالك اخويا مروان في هذا ال plan؟ ما كذبتيش. كذا معاك. هو الكبير وعقل صراحة. الصغير. ها. شفتي انتيا؟ مالو، انا بالعكس قالها زوينة، احنا غنشريو لامي اسمع appartement نقول كامل. لكم، سمعتكم كتفصلوا وتخيطوا، عندكم التوب. ها؟ ها انت شاد البراويه شاده الخيط. وراه رزقنا حنا غنهضروا فيه كاملين. مروان ما غنبيعوا حتى شي حاجة. كيفاش ما وهذاك غنبيعو حتى ال meuble اللي حاجة؟ كدوي عليه ما غادي يتباع. لا غيتباع اخويا، راه حتى بوحدك اللي مستافد منه. مروان. المكازه خدامه وكلشي خدام، انا ولا راه ضاربه في شرينا. العظم. يجيو لكم حقكم. لا حنا بغينا وليدة. حقنا نوقفوا عليها امي. على وليدي ها. دوي اخويا نسمعوك. عرفتوا علاش؟ علاش؟ با قبل ما يموت كتب لي داك ال meuble كامل، المكازا اللي كريتي كتبها لي، وحتى هاد الدار هادي بسميتي. انت اش كتقول؟ كيفاش نكتب لك؟ لا شوفي ولدك اللي كتجي منه. شوف. انت مريض ولا مالك؟ هادشي راه ما كاينش، هاك هادشي راه دوب. غنطعنوا فيه. هاك والله الداب. ديتي. هادشي هذا بالشرع وبالقانون. لا لا غنطعنوا فيه. وكتب هادشي ليك. تسمى غش، علاش غيكتب لك بوحدك؟ هيا الوالدة قسما بالله. قولي شي حاجة. ولا ما تيقونيش يمشيو عند ال notaire محمد. قولي شي حاجة. هادشي علاش كنتي كتلبى بالوالد؟ ماشي كنت ها؟ كنلبس بيه حيت الحمد با لله. عارفني بانني انا غادي نتكفل بهذا الشيء كامل وما غنضيعوش. يا وانا ربي. كون كان فيا الشر كون راه حتى واحد فيكم ما غيبقى في هاد الدار. سمعتيني ولا لا؟ دابا لعب شي لعبك، درتي بالوالد تكتب لك كلشي. ياك أبا. ولو هذا اللي كنا في غفلون حنا فينا التقطيع والغواش، ولكن انت اللي طلعتي مريقل من تحتيهم، كتب لك الدار وال meuble المكازه. ولو هذا شنو هو؟ مروان. اشنو؟ قلبتي معايا على الحرب. معاك انا اخويا. اللي ما غتساليش معاك، حيت رزقي هذا ورزق با وغناخدو صحة ولا خاطر. انا نقول لك. معاك طلق اخالي. عليا زلافتك. معاك. ماشي باغي تاكلنا وحنا حلمين. انا غنوريك ابا مروان، والله ما تزاقل معاك حتى ناخذ حقي صحة خاطر باش ما بغيتش. ما كاينش بدل ساعة اخرى، غناخذ حقي. خايفة عليك. دوي شنجي دوي، خرج داكشي اللي في قلبك شنجي. انا مع خالد، حقي ناخذ بالتي هي احسن. مرحبا، ما بغيتيش ديك الساعة تشوف منا اللي ما غيعجبكش. واخا لالا. الشفار كي داير. شوف يا امي هادو ولادي انا. ها هادشي اللي خفت منه. قسما بالله المرحوم كون كتب الخالد كون باعوا لنا فوق ظهرنا. الصحة وليدي. ونزيدك ولكن دابا أنا نعرفوا خايفة الحقيقة عليك. كاملة امي، ما عندك ماش تخافي. المخزن كاين في البلاد، اللي عندهم شي حاجة يديروها. يا ربي تعطيني الصبر نوقف في هادشي يا ربي. مروان هادشي. اشنو؟ نسولك. انا ما صراحة ما تقلقش، كنت كنتصنت عليكم. اشنو كاين؟ ترى الجيران سمعوا خواتنا، بقيتي هادشي. واش بصح داكشي اللي كاين ولا شنو؟ ولا غا قلتي لي ولا قنار ولا فيلم؟ انت اش هادشي؟ داكشي اللي سمعتي يا منال هو اللي كاين. وبصح حقيقي ولا كذوب؟ واش انا كنكذب؟ ها واش هادشي فيه الكذوب؟ واش مسطيه ولا مالك؟ وخازن علينا كاملين. ماشي خازن عليكم، انا كنت كنقول معتبر خوتي وحدين مني. ودي هادشي اللي انا كتب لي با حتى هو ديالهم، وما كنبغيش نحسسهم بانهم هما ناقصين من شي حاجة. وراك عارفه المكازه الاخرى اللي كاريها ب 6000 درهم الشهر، كل واحد كنعطيه واحد البايتو باش يعيش، ولكن ملي شفتهم كيخرجوا في عينيهم ولاو هما كيفصلوا كيخيطوا وانا ما كاينش، ولاو باغي يبيعوا meuble، باغي المكازه اللي خدام فيها انا سنين ومنين، ولاو باغيين يبيعوا كلشي، وحتى الدار قال لك باغي يبيعها. هي فهمتك. قلتي اجي بلا ما نقول لهم راه با كاتب ليا، باش بلا ما نوض صداع والمشاكل، خلي الخوت محابين. الله يرحم الوالدين. تا دابا من شيهم داروا لك هاد الطلطول ودخلوا عليك البياع والشراي، قلتي اجي نقول لهم الحقيقة باش كل يعرف قياس برادو. ولا ذاك الخالد يقول له قال كيتحلف عليا، قال لك والله تنبيعو والله تنديرو والله تنفعلو. نقول لك الصراحة حتى انا جات تحلف عليا، وانا كعارفني انا كنخاف منه. وعلاش ما قلتيهاش ليا؟ واش ما جبتش صداع، حنا باقيين نداوي عليه. واش هادشي اللي كيخبيو الناس؟ لا خويا ما وخاصني ندير حد لهاد الشيء، اليوم تحلف عليك غدا تحلف عليك بعد غدا شنو؟ لا قال لي واش انت اللي كتحرشيه، حنا راه باغيين نبيعو. قلت لي اه انا راه باغا نبيع، جيت منه. صافي فرقعنا هاد الرمانه وارتاحيت، هادشي هذا ما غيتباع ما غيتشرى. عاود ارتاحيتي؟ وشنو؟ وعاد بداية الحرب على ديك الجنية ديال اختك غدوز لك ساهلة، لا شدات قتلاتك، وداك خوك تا هو لا ما شدكش قردك. منال كنخاف من حتى شي واحد، والحمد لله انا نعمة المخزن في البلاد، والله وشي واحد ويتجرأ ويدير قد هكا تنصيفطو فين يتربى، والله ما نحن فيه واخا خويا. هكا تقول؟ كنقول ايه، الا بغى يدير شي حاجة اللي خفيفة ماشي مشكل، وكان ياديني والله ما انا ما نعقل عليه، لا ولا فاطمة الزهراء. وما راه في معاها الهضرة ما ما عرفت. فيا منال بنبيع واحد الطرف وندير لهم بروجيات، ولكن انا ما غيتزادوش، هذاك الشيء غيدير faillite وانا اللي غادي نخسر، ولا بعد داكشي عطيتهم فلوس خالد غيخسر في داكشي اللي على بالي وبالك، وفاطمة الزهراء غتصير على داك الشماته غيدير لها كلشي وغيرجعوا عندي. ايه كون عرفتهم capables ما نخليهمش يجدوا، انا عارف شنو ندير لهم، ولكن راه ما يصلحش لي من هذا الشيء. الصراحة كنا كانوا ناس مسؤولين وتعول عليهم، كون درتي لهم شي حاجة امنتي لهم مستقبلا. قالوا لك حقا والواد نصبت على با، بقيت نتلبب ليه تكتب لي كلشي، با عارف شنو كيدير. وهادشي كامل كلشي غادي يقولوا، يقول لك كيفاش حيت مروان كان يدو اليمنى. نوضي وجدي لي شي كاس ديال القهوة. حيت عليا القهوة طلعت لنا في راسنا. راه انا اللي باغيها ماشي انت. بسبب الاعصاب. وانتي نوضي وجدي لي كاس ديال نقص القهوة. منها شوية. لا لا غنخرج نشربها برا. وعافاك صافي جلس الارض. حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ياك وليدي دير لي انا رزقي. وعا معايا. اش غنوعى معاك؟ خونا هذا غيدير لنا رزقنا هكا كاينه بارد. شفرنا هكاك. درا مشى شفرنا. شي حاجة هذا لعب بينا كيما بغا، حنايا عاطينا التعطيع والغوات، ها هو كيضربها من التحت. مراعي الوالد مراعي الوالدة كيجي منهم با نديك الحمام با نخرجك هنا، وقولي السيد كيما شي علاش خلينا. كنتلبب ليه وانا كنقول مالو زعما راه مرضي خليه حقا خونا الصغير مهلي في الوالد حقا هادي، هو قول لي السيد راه كان كيفرش. وانا وياك حيت عبهبل لي عطينا على الغوات نغوتو وندور في مو وندور في با، ما حزناهمش لعندنا وما خزاينين في هادشي. ما تبقايش تلوميني الله يرحم لك الوالدين. غنلومك انا تبع باك راه كان باك وامك من شحال هادي هما رايمين لمروان، ديما مهلين فيه، ديما ولدنا الزوين، ديما ولدنا ال beau gosse. دابا من الاخر ياك ما نسيتي حقنا خاصنا ناخذو، واش حقه هو خاصنا ناخذو. كي غنديرو ناخذو هاد الحق؟ يموت ضروري خاصو يموت باش نورتو فيه من حد مرتو ما حامله ما حتى شي حاجة، حيت الا مشات حتى حملات وسير قلب لها ومخمخ لها على حاجة اخرى عاوتاني، من حد ما كاين لا ولاد لا وتاد. هادشي معنا عاد الصداع مروان، عمرني كنت كنفكر بانني غنادي شي واحد من لحمي ودمي، ولكن كيبان ليا غنديرها حيت هذا ما بغاش يحمد الله ويشكره، بلاص ما يعطينا رزقنا وكلها يقصد بلدو. الصحة ما بغاش بالخاطر غناخذوه الصحة. كلشي غيكون خارج من ديك اللفعه، هي اللي كتقول لي تهلا في بوك الباك وتهلا فيه وتبلب ليه. راه ما كنجيش وما كنحملش انا هكاك لله في سبيل الله. شتي هي شنو كانت كدير مع با؟ هي اللي قراتو، حيت مروان واخا هكاك ما عمرو يفكر في هادشي. طلعوا عندهم ويتهلاو فيه وديك التحراميات ديال والو، وحنا ناعسين على ولا لا؟ فاطمة الزهراء انا اي حاجة نديرها المهم ناخذ رزقي، فلوسي غناخذهم، بغاهم صحة بغيتيهم فلوسك تاخذهم، خاصو يحيد هو من الطريق، من حد هو هنا والله ما ديتي من عنده ريال. كتصحابي دبانه كيفاش داير؟ واش كتصحابي دبانه غنقتلوه؟ راه بنادم، راه ما ساهلاش. راه بنادم دير كسيده تلقى لي شي واحد خضرو عطا الله ما يدار. فاطمة الزهراء هادشي خصنا نفكروا ليه مزيان، ما نجيوش نلوحوا رجلينا العافية، حيت لا صرنا حتى غلطنا ها ولا ها، انت عارفه شنو غيوقع اللي لينا. كيهمني هو مرته مازال ما حاملاش، حيت الا مشات حتى حملت حنا ما غنورثو والو، سوا مات سوا بقى حي، من حدو ما عندوش الاولاد، حتى الا طرات ليه شي حاجة حنا اللي غنورثو. انا كنفكر فيها هو، الله لا يقلب مرته. مرته. واخا مروان، انا غنوريك الا ما نعذبكش يا وليدي، راه ماشي خالد انايا. دابا هذا كاع قباحتك اللي كنعرفك، جا الوقت فين تبينا، وخلينا حتى حنا من داك التعطيع، زم فمك وغنديرو راسنا رضينا بالواقع، ولكن حنا راه كنمخمخو ليه غير من التحت، سمعتيني؟ يكون خا خير حيد فاطمة منك الزهراء. داك تخرج العينين، نسى دابا. صافي فاطمة الزهراء، واخا. منال، حتى داك التليفون خليني ندوي معاك، الله يعطيك الرضا. بنيتي هضري مع راجلك، انا راه دويت معاه وما كيسمعش، راني خايفة شي روح طيح ليا ما بين ولادي، فهمتي؟ انا قبل ما درسيتي القضية انا راه حطيتها مروانه، ما خليت ما دويت مع ولدك، راسو قاصح ما كيفهمش. قلت ليه يا مروانه راه غتجبد المشاكل، راه دابا غيديروا معاك ها واش واحدين عندهم موبلات كانوا معولين على الفلوس الكحله، ما بين ليلة ونهار ما بقى عندهم والو، ما خدامين ما ردامين، كلشي كيقلل منهم، الشماكريه. ماشي قصدت خالتي هاد الكلمة. لا بليتي عاقوليها، بالعكس. زعما فاطمة زهران صيط بها الريح وولدك صيط به الريح، يعني قوليها فيهم بنيتي. مرواني فيه الضو. ما نتقلقش حيت داكشي كاين، الا ما قلتيها بفمك غتقوليها بعينيك، والناس راه تيقولوها. انا حاسه باي واحد. انا خالتي الكرش راه كتولد الصباغ والضباغ. انا راه ماشي دابا زعما حيت واخده راجلي عنده داكشي انا فرحانة، انا ما كرهتش الخوت كاملين ياخذوا قد قد وما قادين على مشاكل، حنا بغينا نعيشوا بديالنا ما بغيناش نعيشوا بديال الاختي ديال عباد الله. عارفاك بنيتي. راه هو قال بفمه، قال لك زعما كون كانوا تبارك الله capable، قال لك راه واخا رزقي ندير لهم حوينته، ندير لهم شي حاجة باش تا هما يتمعشوا مع الوقت، تا هما يدوروا. انت مع من تدوي؟ واش اللي عقلو عفل وسخ باغي يفكر لك في الصلاح؟ عاقولي ليا. واش غنقول لك؟ راني هادشي كلشي ما كيهمنيش، انا كيهمني راه ولدي شي نهار يقتلوه، شي نهار يغادروه، راه ما كيسواوش. ما توصلش لا قتيله ولكن راه غيكونوا مشاكل، ها بنادم راه ماشي راه الروح تبقى ديما ساهله. الحرب نايضه في الدار، ديما طايفة لا، شي نهار شي واحد شي جنويه وخشيها في شي واحد، عا هكاك. لا خالتي ما غيكونش هادشي، غا هو خالد راه صعيب، غيبقى يلوح لينا في الهضرة. داكشي اللي قلت لك انا، راه غيبقاو يلوح في الهضرة، يلوح في الهضرة، يولي عايرك انت، يولي عايرني انا. مروان ما غاديش يصبر، غينوض غيتشانق معاه. ايوا فين غنوليو؟ الله يحفظنا من هاد المشاكل. من نهار مشى المرحوم دا البركة ودا الفرحة ودا كلشي معاه، مات هو ومتنا حنا معاه، الدار ولات غا مظلمة، ما نفرحوا ما نضحكوا ما نتجمعوا على طبله وحده، كل يجر راسو. كون عداني معاه. بالعكس لاش أخالتي. خليتيني يا الحاج، لاش خليتيني ولا عندي مع ولا المهرة؟ مشطراجي. والله بنيتي كون راه خليتهم ديك الساعة يتقاتلوا ولا يديروا اللي عجبهم. انت حلاوة الدار، انت اللي هازه وليداتك، بعدا وغيجي واحد النهار يكبروا ويديروا عقل. فاطمة الزهراء غدا وبعد غدا تحيد من هذيك المراهقة كاع ما تبقى تابعه داك خونا. وخالد الله يعفو عليه، راه البنية اللي كتخليك تزيد دير شي حوايج خايبين، اما راه كون ما كانش مبلي كون راه كان سيد رجال مالو راه علم زويناتو. ربي تحنى القلوب بيناتهم يا ربي، يا ربي تهديهم على بعضياتهم. راهي ما باغا ولادي يتمحلوا، ما باغا يتفرجوا فيا عباد الله، ما قاده على حباسات، ما قاده على سبيطارات. انت مرا مزيانه وربي ما عمرو ما يحشمك. يا ربي بنيتي، الله يا يصلح ربي. لك الوليدات. امين امين. ومروان انا كوني هاني، انا راه كندوي معاه، ولكن ما يمكنش نخوي الماء في الرملة. صح بنيتي. راه ولادك راه واخا تبغي ديري معاهم واحد المجهود راه ما يخليوكش. خالد انا براسي راه كنشوفو كنبدا نقفقف، راه ما كيتفاهمش، كلمة جوج غندير لك نفعل لك وبدا يهدد فيك. والو ما عندوش يا مرحبا، اسلوب الحوار ما عندوش. ما عندوش بنيتي. اما فاطمة زهره قالت لهم ما تعرفوش. ويلي ويلي ايوا لا اله الا الله صافي، محمد الله رسول يرضي عليك، الله. صافي. الله يا بنيتي. السلام عليكم. فين؟ بغينا ندويو معاك. ودوي معاك وحيد. عطينا الوقت. لاباس؟ السلامة ديال مزيان. بخير. الحمد لله. الحمد لله اخويا خالد، اش حاب الخاطر، علاش ما عطيكش وقت؟ قول لي بغيت نسولك. شنو؟ واش انت كتسحب راسك في هاد الدار؟ هو القافز انت هو اللي كاين، حنا مدمدمين ولا شنو؟ ما فهمتش كيفاش بغات توصل ليا. راك عارف شنو كندوي. خالد كيف زعما انت قضيتك اللي بقيتي ملبلب على الوالد و تكتب لك كل شيء، زعما حنايا ما كاينينش ولا شنو؟ عارف الوالد ماشي دري صغير، والوالد كان قاسح وعارف شنو كيدير، والحمد لله ماشي مات فيه الزهايمر ولا مات مخلخل، راه مات زين. بعقلو. ايوا واش بغيتي؟ وانت كيفاش تكتب لك هادشي؟ الله ربي بغاني، ربي يكتب لي هادشي الوالد. وانت من اللي جاي بغا يكتب لك، أها. ما قدرتيش تقول لي لا خوتي ولا هادي، لا. ما عقلتيش علينا. خالد. صافي زيتينا وضربتينا على راسنا. با. جبتي والناس. كلفني با ما اش كتعرفش. غيكلفك؟ كلفني بان هذا الشيء كامل، قال لي غنكشف لك انت ولا غتعرف تتصرف فيه. وحتى انا تصرفتي عليه فين منين؟ تصرفت عليه؟ كلشي باقي هو هذاك، بعته، خديت فلوسه، قلت لك شاري حنا لامبورغيني. بغينا نبيعو، حنا ما بغيناش. واخويا لا عندك ما تبيع، لا عندك ما تبيع، سير بيعها. هو الهضرة واش واش كاين؟ كيفرتينا ديتي لينا ديالنا. حول ولا ها؟ قوة الا بالله. ديك النهار طرقنا المسمار، بقيناش نبقاو نعاودو نجبدو في تا شنو الموضوع. المسمار طرقنا؟ واش دايرين ديالنا وتقولي طرقنا المسمار؟ راه ديرها مع الماء اللي غنساها. شنو هو؟ ايه. ديالك؟ ايه. اش ديتي. عندك؟ خدمتي على شي حاجة؟ درتي شي دار؟ انت درتي شي كتخدم موبل؟ عليها؟ ها؟ انت كنتي تخدم عليها ولا لقيتيها وليد واجدة؟ كتب لي يا خالد، كون كتب لك انت ما غنشوف. انت دابا مات ودفنا حنا سيد، كاين المحكمة ياك؟ وكل محامي ويقدم لك في القضية ديالك، الا كتسال شي حاجة جي نعطيوها لك. انت كاتب لك بيع وشراء وغادي نجيو حنايا. ايوا قولها لاخوك، علاش كتلك لي انا وقع عندي ما نعطيك؟ ياك انا أبا. واخا كتب لي با ما غنبيع اسيدي، ما غادي نشري، هذاك الشيء غيبقى هكاك. ما عندك ما تعطيني. ما عندي ما نعطيك. وزيدون باش بلا ما تبقى تبرز ليا راسي، انا غادي نسافر انا والمدام الله يرحم لك الوالدين واحد السيمانة، ننسى عليا هاد الهم وهاد المشاكل ديالك. كل نهار نفطروا بالورد، نتغداو سافر بالورد. الفلوس با. حتى شوية فلوس باك راه خدمتي. خدمتي. اه. هذيك الموحي هو اللي غادي يسافر ليك ويديك ويدير بصح. خالد. الله فهمت واش انا. تعرف تدخل سوق راسك واحد شوية ودخل سوق راسك. هذاك المحل راه خدمت عليه ملي كان المرحوم، والحمد لله هو ملي كنسترزق الله. اما انا ديك الكرا راه كنصدقوا عليك انت وفاطمة الزهراء، ولكن نتوما ما بغيتوش هذا الشيء. صدقوا علينا رزقنا ولينا ناخذ اش معنا رزق؟ الصدقة. انا كون كنت ولد الحرام ياك شي حاجة ما غتسالوها في داك الشيء. وراك ديتي لينا رزقنا السي محمد. كاع الجيران ساقوا لينا. وانت كلشي غيسقينا. درتو الشوهه. باقي ما شتي والو. يلا بدات الحرب. شنو هو؟ ايه يلا بدات الحرب. ما تخليش نتصرف معاك شي تصرف ما غيعجبكش، قسما بالله تنعيط لي ما يجيو يهزوك. ياك ابو. وانا كنقول لك هذه هي الخاوه. والخاوه انت درتي بشي خاوه، خليتي بوا شي خاوه، فيما نتلاقى معاك انت كتلكلي سير قريتي الله يرحم لك الوالدين، خليني نمشي نقضي غراضي. واخا با الله مروان. يتبعك البلا. انت اللي بغيتي الحرب والله ما غنتساكل معاك. الله يا رب الله. كيبان لي عاجبك ولدك وتصرفاته وفعايله معانا، راضي عليه ياك؟ الله يعطيه الرضا، مرضي ميمتو ومرضي باه. وانا وخالد شنو ما محسوبينش في الحالة المدنية ولا عايز زايدين ولا حيت جات ورقتي على ورقته سهلة تقطع. عرفتي ما بقيتش كندوز ليا شي دقيقة وما كنسمعش هذا الموضوع، كتولي جاية كنعرفك شنو غتقولي. وراه موضوع الساعة حبيبتي. ها ولا انت يا واقيلا داكشي اللي دار ولدك مروان عاجبك الحال؟ حيت انا عارفه انا وخالد ما عندناش بلاصة في قلبك، حنا هما دوك الخايبين ومروان هو المرضي. نتوما اللي مخيبين راسكم، راه حتى واحد ما كيخاسو عليه وليداتو. بصح حنا لاش عايشين عليه؟ لا هما انت رخصوا بلاصتنا ترخصات. رخصتوها بيديكم بتصرفاتكم معاملاتكم. مالكم رباكم، راكم ماكم ما عرفكمش غتضيعوا هذا الرزيق اللي تعذب عليه وتمحن عليه. واش محشوماش؟ واش كتشوفوا واحد مسكين تعذب وتمحن على واحد الحاجة تبناها وتجيو نتوما تريبوها بحال هكا؟ علاش؟ وعلاش اختي ربي خلق لنا هادشي ديال الورث الا وحلال ونطيب؟ هي حاله ولا واحد يمشي لباه كيما بغا. انا اختي باغا، انا با الا دار هذاك ال meuble انا باغا ندير projet اخر، انا باغا ندير حياتي. ديريه على كتافك كيما داروا هو. علاش غنديرو بعرق كتافي وبا مخلي لي داك؟ انت اش رديتي ليه؟ حقي ما هذا. مخليش لك، مخلي باش يترحم عليه، ماشي تبيعيه وما تكون عا غتبيعيه وتستافدي منه، غتبيعيه وتعطيه الشمكار ديالو. مأيدة مروان. ما مأيداش. مأيدة هذاك هو انا ولدك. اقسم بالله ما عارفه داك الشيء ان راه كاين. لا المهم انا كاع ما نتيقك. ايوا خليت لك الله. في هادي ما غنتيقكش امي انت، حيت كون كنتي ما عارفاش غتقولي هادشي اللي دار با ما كيديروش وما كيبغيش ربي. ايوا بيناتنا الله. يخلي الامور كما هي واللي عنده شي حاجة ياخذها، اما باش يكتب المروان من دوننا حنا كاملين راه هذا هو الغدر. بليتي وتا واحد ما غادي يقبل هادشي، وربي براسو ما غاديش يقبل هادشي. سبقي السبت باش تلقاي الحد. اش من سبت وانا كنشوف خويا الدريه رزقي كامل، غدا ولا بعد غدا هو غيجري عليا من هاد الدار. ما دارك حتى حاجة، كون بغى يجري عليك كون جري عليك من نهار. ويعطيني حقي انا وخويا، ما عندك مادام هو ما باغيش يديني ما داش لينا، وبا مثلا غلط وكتب ليه يصحح هو الغلط اللي دار با الله يرحمه حتى ويعطي ترجعوا لعقلكم. مالنا حنا مسطين. نتوما مسطين حيت باغيين تفرطوا فيه وتعطيوه للشميت. شميت صح. وحنا غنشوفوا هاد مروان ديالك واش غيبقى ولد الناس ولا تا هو واحد النهار غادي يلوحك ويعطي فلوسو لمرتو. ماشي مشكل، خليه يلوحني. ما غنقول ليه والو. يا انا وخالد هما اللي خايبين في هذه القصة كاملة. مخيبين راسكم، حتى واحد ما خيبكم ابنيتي، نتوما اللي مخيبين راسكم. حنا عندنا عنيشان، ما كنتبحلسوش وما كنضربوش من تحت، حنا عندنا غير فاص نيشان. ولكن الغلط ماشي ديالو، الغلط ديالك انت هو اللي مأيده. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. شي دمك هادي، دمك هادي، انا راه واخا فاهمه الفيلم، عارفه من الاول ومخبيه علينا، مأيده ولدها، كتقول لك ما دارش الغلط، حنا اللي خسرنا بلاصتنا اخويا. كلشي مأيد مروان، ماشي هو يلاه كنت كندوي معاه دابا مبراد كاع مسوق كاع، قال لك رزقي هذاك، ضرب راسك مع الحيط. سيف رزقو، ما ضرب عليه تماره، متمحن عليه، عرفتي شناهي meuble على قدو ودار ومكازات، راه هو اللي طالع عليه. اما انا وياك اش دينا؟ دينا صداع الراس والهم. ما فهمتش انايا با علاش دار لينا هادشي بحال هكا. كنا خايبين نفترضوا، ولكن راه ولادو الو حنا بلا جوج ما دخينا. وانت سبحان الله، حنا كنا مسبقين ليه الخيب حيت عارفينو خايب، هو مات وخلانا في مشاكل ولا كلشي كاتبو المروان. ما عرفتش انايا الفيلم هذا هو فيلم غير سالي، بديت كنتفقس هنايا. وخبارك الواعر الواعر. شنو هي هاد الواعر؟ واعر في هادشي كامل. هو خونا اللي ضارب الدنيا بطانو، قال لك انا غادي نسافر انا والمدام ديالي، يمشي يسافر مع راسو يعيش الحياة، وفلوس من فلوس بانا، قال لك حقا من المحل سقط عليا. هو وياه مسافرين، حنا نبقاو بونا نضربوا راسنا مع الحيط. وراه ديال الوجيبه خالد. شنو وجيبه تتيا تمشي مسافروا معاهم وخلو حكمنا. مالك؟ فين ديال الوجيبه؟ فين ضربوا ضربتنا؟ شكون ضربها؟ خاصو يرجع حي، لا هو اللي ديك مرتو. كيفاش؟ قطع ال frein ديال الطوموبيل وشوف اش دير ليه، خليه يمشي بلا رجعه، وحنا اللي غنورثو كلشي. وديك الساعة دمك انا غنصيفطها للخيريه، ولا عطا الله في دار العجازه، فين ما بغات تمشي والله ما نعقل عليها. مروان اللي كان كيجي من جيته وكتفضلاه ديك الساعة تبعوا. واش يقول لك هذا هو ال plan؟ ما كاينش شي plan احسن من هذا. مسافر قدر الله ما شاء فعل، تقطع ليه ال frein في الطريق، مات الله يرحمه، حنا مالنا ما شناش، وزيد رانا وياك حنا في الدار. اش بالك؟ plan هذا غير هو جات لعندنا تحدني سقينا الخبار، وديك الشيء خاصنا نديرو بالميلي، الا غلطنا نبداو كفاطمه الزهراء انت عارفه شنو غيوقع. بدات الايام معاه بين اللي سافرك تاقلمتي مع الجو ونسينا الامور. خونا مسافر اليوم واقيلا، ما بقاش الوقت فين غادي نلبد معاه ولا ما نلبدش معاه. شوف انت سير يطلع على الطوموبيل قطع لي الفرانات، سمعتي؟ كوني هاني، انا عارف امتى غادي نقطع ليه داكشي. المهم ما خاصوش يزهق، ما خاصوش يرجع حي، حيت الا رجع حي انا وياك غنضربوها حباسات وما غنصوروا والو. كوني هاني يا فاطمه الزهراء، مشات الله غيموت، غتكون الهدية التالية غنوريه يلعب معانا. واخا مروان انت اللي بديتي ماشي حنايا. شحال من مرة قلنا لك راه رزقنا بلاتي هي احسن، ما بغيتيش. هادشي اللي كاين منال، اللهم نسافر ونسى عليا هاد الهم كامل. بيني وبينك مبقاش عاجبني الحال هنا في الدار. ايهو صباح الخير، نوض توقد معايا، واش هذا وقت السفر؟ سري انا اللي باغي نديك تفوجي وتنسي شوية الهم. ما فوجاتش اخويا، اما انا صافي شاربه القطران، خليني تنكمل هاد القطران عاد نشوف شي حاجة اخرى. الله يهديك منال، خلينا نمشيو لشي مدينة نضربو فيها شي سويمينه ونجيو، راه عياوني بهاد المشاكل، كل مرة نفس المول كيتعاود معاهم. ماشي وقته، ما جاتش هاد السفيره دابا، حنا عندنا مشاكل. رانا مضغوط، راه لا ما سافرت غنولي ديال شي كارثة. اللهم خليني نمشي نفوج شوية ونسى عليا هاد الهم كامل. الله يرحم لك الوالدين منال. لا كنت نسافر ونجي للهم بلاش، انا تا نكمل همومي عاد يجي لي السفر. شوفي منال، انا عارف شنو باغا توصلي ليا، باللي خاصك دير حل مع خوتك. راه انا فكرت في هادشي ونزيدك، ان شاء الله غنمشيو نسافروا وغنساو انا وياك الهم، وملي غادي نجي غندير حد لهادشي كامل وغنعطيهم الحق. واخا الوالد قال لي ما ديرش هادشي حتى يتصالحوا ويبانوك رجعوا للطريق المستقيم ويعرفوا بحق الفلوس، عاد باش تعطيهم حقهم. اعطيهم حقهم اسيدي، بارك علينا من هادشي. اعطي لخوك وعطي لختو، دبر راسها، باك مات وانت اللي غتهز العداوة، غدا ولا بعد غدا غطيح شي روح. ما كذبش. هضرة خالتي راه على حق، راه انا كنبقى نبرد فيها. كلشي خالد كيفاش كيتحلف عليا، والله لا درتي والله لا فعلتي. c'est normal، هادشي عادي يا مروان. واش الانسان واحد كدوز عليه جيبو عامر وكتبورد عليهم، هو واحد جيبو خاوي اومبلي ما لاقيش باش يشري الغبرة. وما انا اختي، انا راه ما كندير والو في هادشي ما انا كامل. اختك، نوض قاعد، نوض بالله من الشيطان الرجيم. نوض، قال لك اختك. وانت ياك ما لقيتي شي وحده؟ وليتي اختي، وليتي مرتي وفيك كلشي. الله يرحم لك الوالدين، هاد اختي ما كنحملهاش. من ايامات كنت غنعرف انا وياك، كتكتب لي في message اختي كنطلطلها انا وياك، اختي لا. ولا لا والله شنو نبقى نقولها لك. ما بانت لك bébé، ما بانت لك حبيبه، ما بانت لك مراتي. راه الوالدة ونخوت بان امك ما عارفانيش مزوجه بك راجلي وتعدل بك. نقول لك اختي. لا ما تقولش لي اختي، انا هاد اختي حيدي لي من القاموس. صافي لالا درتي لي الشوهه ولا يلا قول اعتذر. ولا لا سمحي لي، انت هي زينة العالم وانت هي مراتي الغزالة مزيانه، وهذا الشيء علاش لالا بغيت نديك تمشي تفوجي شوية. انت مالك عز عليك الدار وعز عليك تبقاي الصابون وعز عليك الشقة، يلا تفوجي. نهار اللي غنجيو ان شاء الله نفرتكو المنامة. بركة مروان، بركة عليك، هزيتي ما فيه الكفاية. بركة من هاد العداوة. انت اش غنديرو بهاد الفلوس؟ واش غنديهم معانا؟ انت راه capable تجي تحيد هادشي كامل وعارفك تجيبها من فوق السبع. ولي راجل راجل. انا فكرت في هادشي، une fois غادي نجي غنجمعهم عاوتاني نفس الطريقة. نهار قلت لي راه با كتب ليا غنعاود نجمعهم، غنبيع كلشي، غنخلي الا الدار هادي ما غنبيعهاش. عرفتي علاش؟ تبقى ساكنة فيها الوالدة. غنبيع داك ال meuble تبارك الله راه شحال ديال الفلوس غيجيب لينا، وغنبيع المواكز كل واحد غنعطيه حقه. هذا هو الحق. ونوضي جمعي حوايجك الصباح نخرجوا نمشيو في حالاتنا. صافي يلا نوضي تقعدي. باش نقول لك لا دواش مع فاطمة الزهراء، ما تدوي معاها، ديريها بحال دواش بحال ما دواتش. ما توصيني انا، يلا جبتي لي عروسه البارح. سيري سيري صافي يا مروان، عطيهم حقهم وتهنى من هاد المشاكل. الو، ايه انا موت مروان. كيفاش دار كسيده؟ اويلي فين دار كسيده ولدي؟ اشنو قول لي ولدي، شنو واش ولدي ميت ولا حي؟ ومرتو فين البلاصة؟ نعتو لي انا بلاصة، انا مزوقه فيكم. اويلي يا ربي مولاي فين غاد نمشي؟ وفاطمة الزهراء، ربي مولاي فاطمة الزهراء، خوك مروان دار كسيده. خوك مروان دار كسيده. كيفاش؟ كيفاش دار كسيده؟ دار كسيده ومرتو ما عرفناش، كيقول لي دار كسيده وصافي. حنا عا والله هنا واحد عيط عليا ما عرفتش شكون، واش من السبيطار ولا البوليس، شنو واش مات ولا باقي حي ولا؟ قال لك راه في ميريزكو. نوضي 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 جيبي لي جلابيتي، نوضي نمشيو. عيطي على خالد، نوضي. فين نمشي امي؟ نمشي ما تمشيش معايا، واش انا قاده نمشي؟ عيطي لي على سميتو، على خالد. اش نقول ليه؟ قولي اجي يلاه معايا نشوفو خوك راه عيطوه لينا. واخا دابا نعيط يمشي معاك هو، انا ما عندي فين نمشي. وعيط نوضي وانتي ما تمشيش معاه تشوفي خوك. عاود عيط لها اتاكدي، قولي بعدا نشوفو انا الاخبار الله يحفظ واش مات ولا باقي حي. النمرة اللي عيطت لك انا نعاود نعيط لها انايا. ويلي طلقيني خلاص. جاوبنيش. فين غيجاوبوك درك؟ علاش غيجاوبوك؟ ونعرفوا شنو واقع، واش السيد باقي حي ولا ميت. وانت يكون كيما بغا يكون، خاصني نمشي نشوف ولدي انا، يكون حي ولا ميت نمشي نشوف ولدي. ومتاكده قالك السبيطار؟ متاكدة السبيطار؟ قالك السبيطار بن رشد الكبير. نوضي. يلاه كنتي كتقولي ميريزكو. هو راه ميريزكو، هو بن رشد. واش انت باغا تسطيني؟ بلاتي اما انا نتاكد، انا جاوبنا على السيد بعدا. ماشي واش انا غنبقى جالسة نتسنى؟ نوضي عيطي جيبي لي جلابيتي ونوضي يلاه معايا ركابي ما عنديش. ما غنمشيش معاك امي، انا فين غنمشي؟ انا ما نقدش نشوف خويا طاريه ليه شي حاجة ولا ميت، ما نقدش. لا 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 تخليوني بحال هكا تبغى انا بوحدي نطيح في الزنقة ما عارفاش فين نمشيو. انا نعيط لك الخالد الا جاوبك. عيط لخالد الا جاوبك يمشي معايا. يا ربي مولاي، يا ربي مولاي على وليدي الصقع. خالد ما كيجاوبش. ونوضي نوضي نوضي جيب لي جلابيتي ونوضي يلاه نمشيو. وربي مولاي ولدي اش ميت ولا حي. وربي مولاي صافي امي تبكي لا مات الله يرحمه. ويلي لا يموت عدو، كيفاش لا مات الله يرحمه؟ واش انا من دقات بات ولا عندي جوج دقات؟ واضح مولاي كاع هكاك. حتى هو راه خونا ان شاء الله يكون على الخير ان شاء الله. الله يا ربي يزكي، توقع الخير، توقع الخير قبل الزواج. الله يجيها اختي، الله يجيها. واحد مرتو واحد مرتو ما عرفتش انا راه قال لي واش هي موت مروان. مروان راه دار كسيده خايبة. الله يرحمه، الله يرحمه وتوسع عليهم يا ويلي الله يرحمه. انت مالك اختي ملي خرجتي لي واش هي عدوه وانا ريتي خوك؟ ما عرفتش اللي كتقولي دار كسيده الانسانية. اختي غنمشي بلا جلابه بلا حتى حاجة، غنمشي عا هكا نبقى نقلب في السبيطارات حتى كنلقى ولدي. علاش راسها لبسي جلابيتي؟ ما غنلبسش بوها. حيدي عليا. وهادشي كله تسمعي. وربي مولاي على حول ولدي. ولا قوة. وربي مولاي. خالد خالد خالد، نوض، جايب لك اخبار. نوض نوض. مالك اصاحبتي؟ نوض، خونا واقيلا راه مات. نوض نوض. ها؟ خونا مات. تهنينا. شكون خونا؟ خوك خوك خوك، تهنينا منه. كدوي نيتي. عيطوا لمك ولا هذا الكسيده. دخلنا عليك والله. هذا الكسيده وداهم السبيطار، ما عرفتش اشنو هو، وما عرفتش، ما بقيتش كنعيط للسيد من بعد ما كيجاوبوناش. واش انا مات؟ انا قلت مات، راه باينة كسيده خايبة غتكون، راه الفرانات هادو. بيني وبينك بديت اش دير؟ بديت عيط ليه، عيط، صوني عليه، جاوبك وشوف واش غنجاوب. عيط ليه. صون عليه. صوني عليه، صوني عليه، صوني صوني. خفت عليه يقولوا يشكوا فينا ولا شي حاجة. صونا، خاصنا نصونيو باش نتاكدوا. اخونا داك السيد ما عيطناش نسولو. جاوب، جاوبك. كيصوني. جاوبك. بينك ولا مات، مادام ما كيجاوبش على التليفون راه مات. الحمد لله. كيجاوبش على التليفون. الحمد لله. اش غنديرو دابا؟ اجي نلحقو على امك للسبيطار ولا شنو نديرو؟ بيني وبينك راه خاصنا نلحقو عليها واقيلا. ولا عرفتي شنو هو؟ ما نمشيش حتى عرفتي ما شنو هو؟ نقدش. تعيط لينا هي ونعرفو شنو كاين. الا مشيت سمعيني، ما نمشيش، انا ما غنمشيش. خاصنا نمشيو، خاصنا نمشيو ونبانو سمعيني. عباد الله باش ونغوتو تمشي ونبكيو. انت يا سيري، انا ما غاديش. فهمني. ما غاديش، قلت لك ما غاديش. براسك انا خاصنا نمشيو باش نبانو قدام عباد الله، حنا كنبكيو، لا، لا. حنا كنغوتو باش ما حنا يحرجوش نقولوا علينا. حنا غنقولوا بان راه امي تحب لها كتضحك معانا ولا شي حاجة. السلام عليكم. السيد راه مشى جاب لي جلابه، خالد مشى جاب لي جلابه. انا اللي كيهمني في هادشي كامل هو داكشي ولا كلشي ديالنا، واش فهمتي؟ حنا اللي غنوليو وارثين دابا. موبل مكازا هو اللي لعب معانا، واخا بيني وبينك بقى فيا، ولكن شنو هو؟ علاش بقى فيك؟ الصرف فيك خير. راه خونا واخا هكاك. خوك انت، انا من نهار خدا كلشي ولا عدويا، ما بقيتش كنشوف فيه خويا نهائيا. خويا انا اللي بالربح ماشي بالخساره، وهو طمع كبر كرشو، يستاهل ما طرالي. خايف على نكون خوانا الطمع وغنخرجوا على راسنا. ملي كتعاد دابا اللي عطا الله راه روحي، عطاه. روحي. مشى عند الله، الله يرحمه، عطا الله عطاه. تكونشي عندك ساهل سبحان الله. حتى حاجة ما ساهله، وما تنساش كما قلت حتى انا كان خويا، سمعتي؟ بحال بحال، ونهار اتفقنا بجوج ديك الساعة قول لي لا لا ما معاكش. شي انتيا يشك فيك الواحد، راه انا صفي عليا. وعلاش مشى الوقت؟ علاش لا؟ ياك فاطمة الزهراء، واخا لالا هذا اللي انا خوك حبيبك. حتى هذا اللي صفيناها ليه خونا حبيبنا، ما نسيتش نفكرك. عمرني طمعت فيك ولا بغيت نديرك شي ريال، ولكن عرفت يعني شكون انتيا. ما حدك حبيبي وكبيده ديالي، وحنا مع بعضياتنا حتى حاجة ما تاديك. نهار تفكر تغدرني ديك الساعة غنسالك خويا، واللي درتو في الاول نديرو في الثاني. بصح ما كذبتيش. اش كدير فيا؟ ديك نص الشوفه. معوله انا معلى من لا من معوله على بنادم، اش بغيتيني ندير لك انت انا؟ بنادم، انت كلك ناقص، يعني خدمتك مريضة في ناقصه، عقلها. كلشي فك ناقص ما هواش. لا ما تبقيش دوري وتجي عندي تبقاي تنكدي عليا. غنكدها عليك مادام كنشوفو في هاد الدار، غنكدها عليك. ها كون راه تهنينا منه، واللي ما بغيناهاش تموت، ما هي اللي صدقات ميته وهو باقي حي. علاش؟ حيت خالد ماشي capable، ماشي راجل يعول عليه. بغيتي نمشي نقتلو انا؟ سير قتلو، حيت ما قتلتيش غنقتلو انا في هاد وسمعيني الدار. نقول لك واحد جوج كلمات الله يرحم لك الوالدين. قلتي لي سير قطع الفراخ، مشيت قطعت الفراخ، شنو هو اخر؟ قلتي داكشي راه ديال الله، هو عنده سبعة الرواح. مش هو يا مش. مرته ماتت هو لا، اش بغيتيني ندير؟ قول خدمتي ناقصه، انا اللي ماشي capable، ما كيعولوش عليا الناس. كون شفنا شي حد اخر يعطيو فلوس صحيحه ويقضي لينا الغرض. هذا هو زهرنا مكتابنا، ما عندي ما نديرو. شنو هو الحل دابا؟ دابا شنو بقى يدور علينا في هاد الدار؟ ها؟ راه انا ما غنقدرش. اليوم غيجي، اليوم راك غيجي. سمعتي امك قالت لك اليوم غادي يجي من السبيطار. مرحبا بيه، يدخل مرحبا بيه. باليمنى ويخرج باليسرى. انا راه ما غاديش نتسنى، الا ما صفيتهاش ليه غنصفيها ليه خويا في هاد الدار. شنو هو؟ وسط منا غنصفيها ليه. سمعيني نقول لك واحد جوج كلمات، انت عارفه شنو واقع، مرتو يلاه ميته وهادشي داخل فيه البوليس، عرفتي الا درتي شي حاجة ها ولا ها انا وياك غنوليو في الحبس. انا وياك ماشي بحال بحال. أبارك. انت درتي خدمة ناقصه، انا غندير خدمة مغيرة. بركة قتلنا غمرتو. خير بعد مني. اش يدي فيا بركة. شنو ياك؟ شادني واحد الدوخه. بشوية عليك، يحسن عوانك وليدي. بقات فيا منال. ماشي. انا ما غنسى. غنسى وليدي، عندك ما غدير. اش غنسى؟ كون شي امها مسكينه، راك شي امها كيفاش كتمرق، كتقول لك بنتي ضاعت بنتي. شتي وليدي، ما عندك ما غدير. ما فهمتش. بغاها الله، ما عندنا ما غنديرو، هذا هو الله كتابنا. يرحمها، الله يرحمها. كون عرفت هادشي غادي يوقع امي كاع ما نديها معايا، وقالتها لي، قالت لي ما عندنا ما نديرو بهاد التسافيره. بحال حسات. الله ياخذ الحق في اللي كان حيله وسباب. امين يا ربي. لكن امي انا الطوموبيل النهار اللي غادي نسافر وجبتها من عند الميكانيك، كلشي قديتو في الوقت، كلشي مريقل، كيفاش ال frein ما فهمتش. انا نهار جيت نفرين ما لقيتش ال frein. ما عرفتش وليدي، ما عرفتش وليدي، ما عرفتش. ولكن ان شاء الله المخزن كاين في البلاد، وليدي القانون وقالوا لي غادي كاين. نعرفوا شكون اللي دار هادشي كامل. ضروري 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 وليدي، ملي بقيتي ليا حي ديك هي والوالد. الدنيا وما فيها. وكون بقات معنا لو مشيت انا. لا برا عليك مراتي وليدي. كنبغيها وكنحماق عليها امي. وما عندك، الله يعوضك وليدي، الصبر، الله يعوضك، الله يعوضك، ما عندك ما ما عندي غدير. مشاكل مع حتى واحد، ما عندي حساب مع شي واحد، كيفاش وقع لنا هادشي؟ ما عرفتش وليدي، ما عرفناها من عند سيدي ربي ولا من عند العبد. امي هذا من عند العبد هادشي. الله اعلم وليدي شكون اللي غيدير لك بحال هكا. انت ما عاد غادي في جنب الحيط، ما كتادي حد، كلشي عباد الله تشكرك، كلشي عباد الله تذكرك بالخير. شكون وليدي اللي غادي ياديك بحال هكا؟ والله ما وبيتك عرفتش باقا الوليد. نقية وباقا جديدة، لاش غادي ما فهمت والو وليدي. واللي انا بقى فيا امي هو خالد وفاطمة الزهراء، عرفوا هادشي وما جاوش عندي حتى السبيطار. حيانا وليدي، خليهم واخا نكون عدوم بحال اللي كانوا فرحانين لهذا النهار هذا. انا عارفهم غيبغيو ليا هادشي، انا عارفهم. ما أمي. تحافيش، ما تحافيش وليدي، بعدنا ما علاش؟ غادي. حيت زعما ما عطيتهمش حقهم، وحيت زعما انا اللي كتب لي باهم ما حاقدين عليا، ولكن هما كنبقى خوهم، راه واخا ما عطاش شنو وقع لي خصهم يجيو ووقفوا معايا في هاد المحنة هادي. وليدي الورث هو هذا، ديما الورث كيحقد القلوب وكيكحل القلوب على كيحقد بعضياتها. اما اللي في قلبو العجينة، يا اما هما اللي راجل وما كيعمروش ليه الفلوس دماغو، هو هذا والله ما كيتسوق. واما انا با كتب ليا كلشي وكان كان يجري عليهم وما كيتسالوا حتى حاجة، ولكن كنقول لاخوتي ما نجريش عليهم، غير يديروا عقلهم ونديروا تاويل ديال الخير. ماشي مشكل ولدي، صافي شي باس ما كان، انا راضية عليك وليدي، انا ما ننسى هادشي. غندير نسى والدتي كيبان لك هادشي ساهل. ايوا واش غنديروا؟ صحيت تعيت امي، ولكن صافي ملي كنشوف مراتي مشات عند الله راه صافي امي، مشى راه هذا الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. شوية عليك وليدي، تكيس على راسك. سيري دخلي امي، مشي خلينا نمشي. يلا عندك ساعة وليدي، بقى يلا واقيلا. يلا دخل وليدي، ما عندك فين غتمشي، دخل لداركم. تعال وليدي دخل، تعال. امي وليدي غندير حد لهادشي كامل ويكون خير، اجي ارتاح ويكون خير. اش غنقول لك، الله يصاوب وصافي. ايوا زيد وليدي، زيد. غير والدها طلقي مني. يلا طلقي مني تعال خليني. وليدي، تعال، سير سير سير. يا ربي تبدل هاد المزله ما احسن يا ربي. وقتلوه عرفناها هادي، ولكن كيفاش؟ خاصنا شي مروان. على سلامتك اخويا، الحمد لله نورتي دارك. ما عنديش الخوت انا اللي غيقتلوني وغيقتلوا لي مراتي. شمن قتلوك ولا علاش بيني وبين مراتك؟ الشيطان الرجيم اخويا. كنتسائل وكنقول ما عندي حساب مع حتى واحد، ما عمري اديت شي واحد. قول لي خوتي هما اللي بغاو لا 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 مروان، من حنا مسطين. سكتوا سكتوا يا المسخين، داخل باغي نشرب كاس ديال الماء سمعتكم كدويو. لا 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 حنا انا خالد كنتي باغا تقتلو انت؟ لا لا انا ما كنتش باغا، انا ما عمري فكرت فيها كاع. خمتوا الحقد اللي خلاكم توصلوا لهذا الشيء كامل، الله ياخذ فيكم الحق. انا اللي كنت ما بغيتش نعطيكم حقكم، كنت كنقول غادي ترجلوا، خصوصا انت، اما اللي كتبقاو ليا صافي. هذا هو خويا مروان، ما عمري ناديك وموس واحد كيذبحنا. مات الوالد وانت تسيف عليا، وليتي بحال العدو ولا دو ديالك انا ياك. ماشي بحال هكا ولا بغينا. وانا ملي سافرت قبل هاد البلاصة كنت كدوي، قلت انا ومنال بانني ملي غنجي من السفر غنعطيكم حقكم، وكل سكشي سافر عرفت كلشي، سكشي الله ياخذ فيك الحق. وكنت باغي نبيع داك ال meuble اللي نتوما صحتو فاضحيني عليه، باش كل واحد نعطيه رزقه ويدير فيه اللي بغا. واخا كنت غادي ما غاديش نطبق الوصية ديال الوالد، كنت كنقول ماشي مشكل نعطيهم فلوسهم ويدير بهم اللي بغاو. مروان خويا خصوصا راه فيكم الدراجة. فهمنا غلط. تقطع لي الفرن يا ولد الحرام. ها اشنو صورتي دابا؟ انت قتلتي روح، حيت كلام على الله ماشي نتوما. سكتيني كيفاش ماشي نتوما؟ سمعوني نقول راه لكم فهمنا غلط. قسما بالله العلي العظيم غنصيفطكم فين تربيو. مروان اخويا قمانا الفلوس اخويا. واش الفلوس؟ ما درنا والو خويا، غير ظلمتينا والله. والله حتى غادي نديكلاري بيكم. لا خو مروان، درنا شوف والو. انا نقول لك كلشي، لا، اسمح لي. نقول لك كلشي اخو مروان، حنا غلطنا وانا الفلوس اخويا مروان. والغرض ديالك غير رجع لي مراتي. اسمح لي اخو مروان. درت شي غلط انت وياها. ماشي انا وياه، ماشي انا وياه. تقدر تعاود تجوج اخويا مروان، خوك اللي ما تقدرش تعاود اللي تجيبو. عندي راني قلتو ليكم، ما تخلينيش نرتكب فيك شي جريمة. انت وياها غتدخلوا للحبس، ودابا غنمشي ندير déclaration، واخا تعرف فين ما هربتي نعطي اللي عندي باش تدخل انت وياها للحبس يا مسخين. انا كنزريط وتجيبها في راسنا يا ربي السلام.